السلام عليكم خواتاتي وبناتي، و j'espère تكونوا بخير وعلى خير، والحمد لله اللي راكم بخير. ومرحبا بكم في قناة مطبخ مامي. اليوم جبت لكم تحلية تاع الصيف باردة باردة وبنينه وشابه، جبتها لكم في الليالي الصيفية. نبدو. هادو مقادير تحلية تاع الصيف، تاع عفوا سيداتي، هادو مقادير التحلية تاع la crème، وهادو منا la finition et la décoration، petit beurre، هاد الكاليطه والدهان دايب وال coulis de fraises. وكما عودتكم هاد الصوالح اللي تسكنوا قراب حدايا في العيون والمرسى، راني نشريهم من عند كينغ emballage في l'avenue خميستي في العيون. بسم الله. كاس حليب، ها بوينا كاس كبير شوب حليب، ها بوينا زوج مغارف flan vanille، السكر كان اللي يبغي الحلاوة كان ما يبغيش، تقدري تستغني على السكر، تقدري ديري. انا هنا غادي ندير غير مغرف سكر، ها هي وين غير مغرف. وهذه la crème chantilly، crème chantilly، هذه من بعد نديرها. وهنايا مغرف تاع مايزينا، هاي وين تكون bien معمره. خلطيهم مليح سيداتي، خلطيهم، تروحي ديرهم على النار يطيبوا. دوك نديرهم على النار يطيبوا كي ال flan، ومن بعد نجيبهم لك وتشوفيهم بعد. بنتي واختي ها وينه بعد ما طيبتها فوق النار، ها هي كي ال flan، ديريها في حاجة تبرد، ها هي وينه حاجة تكون كبيرة عليها باش تنحل كاع تبرد لك. هذه باش التحلية ديريها بالخف السريع بالخف. حليها هاك باش تبرد لك بالخف. Papier film au contact direct على l'appareil، وتحيها في ال congélateur. ديريها في ال congélateur تبرد واحد 10 minutes بالخف قد لي تبرد، ونعاودو نولو نطلعوها. بعد ما درنا l'appareil تبرد في ال congélateur، من بعد نكملوا لها les ingrédients تاعها، ولينا نبريبارو تاع les verrines، biscuit تاع les verrines. شوفوا سيداتي، انا نخدم ب petit beurre، شوية غالي بصح حاجة بنينه، ما تستاهل لوليداتك ولدارك تاكلي حاجة بنينه، ما تتكلفش بزاف. راه يدير 32000 خير من الاخر. بسم الله. فتيها سيداتي، هي غير بيدك غير تطحنيها بغيتي غير بيدك، هيا ونات بالخف تتفتت. بغيتي ديري كاليطه ديك الرخيصة معليش ديري بيمو ثاني، ما تقيديش بالوصفة تاعي تاع انا زعما من نبغي حاجة بنينه ديري حاجة بنينه، نبغي لك زعما كي تقوسي حاجة تجيك بنينه. نبغي شوية دهان غير هكا وفتليها حوالي زوج مغار على حد ما تنفتلك البسكوي. نولو دوك نعمرهم في les verrines، تشوفيني كي نعمرهم. ها هو ولينا اختي وبنتي رانا نعمرو في les verrines. ها من بعد نولو la crème نوريك كي نخدموها. Voilà اختي وبنتي، بعد ما l'appareil تاعنا اللي خدمناها هيا وين بردت، نجو هنا نديرو عبر تاع crème fraîche، ونديرو عبر تاع crème poudre chantilly، نطلعوهم. بعد ما تطلع la crème fraîche مع ال crème chantilly، نزيدو العلبة هذه تاع crème vanille yaourt، crème dessert عفوا، نزيدو هذيك l'appareil تاعنا اللي خدمناه. بسم الله. هيا شوف الاخت كي تجي خفيفة. ها وين اختي وبنتي طلعناهم درناهم في poche à douille، وديري لامبوط هنا ديكوريهم هنا. من بعد تجيبي le coulis de fraises بهذه النوعية شابه، هذا اللي يعطيه البنه. والديكور انتي ولا انتي وما تبغي. مكملة سيداتي ونقدمها لك صحن التقديم ان شاء الله. بناتي وخواتاتي، ها هي وين التحلية تاع اليوم كملناها، مرها بين يديكم ان شاء الله، شهيتكم في الجنة، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وتصدق لكم وتخرج لكم. وما تنسونيش دعموني بال j'aime و les commentaires. بالسلامة الحصة المقبلة ان شاء الله في recette جديدة.